منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بالنسبة للفيزياء أنا كنت مع مستر سنتر. تمام. في السنتر يعني فضلت كده حوالي 3 شهور مع المستر بتاع السنتر. حسيت بعد كده ان انا ضايعه معرفش فيها ولا كلمه. قعدت يعني كنت بقى باخد مع مستر سنتر، ما كنتش عارفه امشي من عنده لان ما كنتش اعرف حد تاني هنا بني سويف. ماشي، فكنت باخد مع مستر الفيزياء ده وخدت تاني مع محمود مجدي. فضلت معاهم حوالي شهر 2 او 1 حاجه في الحدود دي. تمام. حسيت ان انا مش ملمة قوي، يعني ملمة بالحاجات اللي خدتها مع مستر محمود مجدي ومش ملمة بالحاجات اللي كنت واخداها مع مستر السنتر. فقعدت بقى من الاتنين، ما خدتش ولا مع ده ولا مع ده. كنت ضايعة في الفيزياء واحبطت طبعا والكلام ده كله. مين بقى اللي جالي من السما؟ مستر عبد المعبود. يعني من اغلى المدرسين على قلبي. ورحت برضه لمستر تاني سنتر. مستر السنتر التاني ده كان كويس جدا جدا جدا. وبعد ما رحت المستر تاني سنتر واشتركت، ما اشتركتش يعني، كنت بتفرج على عبد المعبود يوتيوب. تمام. فبقيت باخد مع ده وده، يعني ده شرح واسئله وده شرح واسئله، والاتنين كانوا بيكملوا بعض معايا، فعرفت الم الفيزياء كلها. الفيزياء اهم حاجه انت هتعملها، انت هتتفرج على المحاضره. بعد كده انت هتبدا تلخص المحاضره بطريقتك انت، يعني ما تجيبليش ملخص من على النت تروح نقله عندك او طبعه، لا. انت هتبدأ تلخص المحاضرة وتلخص القوانين بطريقتك انت. انا كنت قايلة في اول السنة على كشكول تعمله في الفيزياء، وانا مش عارفة في ناس عملته ولا لا، بس ان هو هتقسم الكشكول ده نصين. نص المسائل والقوانين والحاجات اللي بتقف قصادك وكل ده، والنص التاني هيبقى الحاجات النظري. انت لو كنت عامله من اول السنة فالكشكول ده كان هيساعدك جدا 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 دلوقتي في المراجعة. لو انت ما عملتوش عادي، انت في فرصة دلوقتي ان انت تعمله، حتى لو كنت بادئ المنهج وانت بتراجع بتشوف فيديو المراجعة، لخص كده القوانين بطريقتك، المسائل اللي انت ما بتعرفش تحلها قوي مثلا في الباب الاول، وهتفضل ماشي على هذا المنوال لغاية ما تخلص المنهج. انا شايفة عشان لو انت لسه بادئ في الفيزياء، انت تقسمها على 2، تقسمها فيزياء كهربية وفيزياء حديثة. يعني ايه؟ يعني هتذاكر في دي لوحدها كأن دي فيزياء ودي فيزياء تانية خالص. الفيزياء الحديثة مثلا هتاخد مثلا الباب الخامس مثلا، هتاخد معاها درس مثلا من الباب الأول وتفضل ماشي في الاتنين. ده شرح وحل وده شرح وحل. اللي هيقولك بقى دلوقتي بقى أقل من 90 يوم انت بتقولي انت مش هتلحق يا ابني أجل السنة، انت مالكش دعوة بحد. انت غير أي حد، وانا والله مش بقولك الكلام ده من باب بقى ان انا بحفزك وانت تقدر الكلام ده، لا خالص. انا بقولك الكلام ده من واقع تجربة. انا لميت الانجليزي كله كده حوالي في 6 ايام، فهو الموضوع سهل. الفيزياء برضو سهلة، هي الفيزياء عايزة بس تشغيل دماغ شوية، حل كتير. انت هتدخل الامتحان هتلاقي أسئلة من اللي انت حلتها بنفس الأرقام، بس هو الفكرة ان انت تستوعب الفيزياء كويس، تبقى حافظ قوانين كده كده، مش تبقى حافظها بقى صم كده كده موجودة في ورقة المفاهيم، بس في قوانين ممكن ما تلاقيهاش. تمام. اهم حاجه عندي في الفيزياء، انت مثلا هنقول مثلا عندك 3 مدرسين احسن من بعض، عندك مستر محمود مجدي، عندك مستر عبد المعبود، وعندك مستر احمد ابو عرب، الثلاثه احسن من بعض. انت ترتاح مع ده مع ده مع ده براحتك. المهم دلوقتي لو انت بتاخد درس انت وبتستفيد منه، ما تقعدش منه. اللي يقولك لا انا هقعد وهاخد اونلاين، ما تقعدش منه طالما انت بتستفيد منه. بالنسبه لي كانت ايه افضل كتب للمراجعه؟ كان كتاب الامتحان احسن حاجه للمراجعه. بص، نيوتن وسام انا مش يعني اللي هو مش بفضلهم قوي، لان هما بيجيبوا اسئله كتيره جدا، يعني ملهاش علاقه بمنهجك، عارف، بيدخلك كده في حاجات انت مالكش علاقه بيها، فانت بقى بتخاف وتتوتر وتحس انك ضايع وانك معرفتش حاجه طول السنه والكلام ده كله. ايوه، طب انا برضو دلوقتي اعمل ايه الفتره دي؟ كل مطلوب منك الفتره دي، لو انت ما بداتش اي حاجه خالص في الفيزياء، انت هتشوف فيديو الشرح وبعد كده هتحل عليه. لا، هتلخصه وبعد كده هتحل عليه بس. ما عرفتش تحل خالص هتشوف فيديو الحل. انا كنت بفضل في الحل مستر احمد سجعي، كان بيحل بطرق بسيطه جدا. ماشي، هتشوف الفيديو بتاع الحل بتاعه بعد كده هتروح تحل لوحدك. بس في كل الحالات انت لازم تحل لوحدك، يعني ما تقولش لا انا كده كده بحل مع المستر، لا انت لازم تحل لوحدك. بس كده، ويعني مفيش حاجة تانية هتتقال في الفيزياء غير ان انت اعمل اللي عليك وسيب النتيجة دي على ربنا. انت لو بدأت دلوقتي هتتساوي عادي جدا باللي بدأ من اول السنة. المهم انك تبدأ وما تسيبش نفسك لشيطانك ولا ليأسك ولا كل ده. لسه قدامك فترة طويلة جدا، ده انت لو خدت 3 ايام العيد اجازة وعارف ذاكرت قبل رمضان، موتت نفسك في المذاكرة، وبعد رمضان برضو موتت نفسك في المذاكرة لغاية الامتحانات، انت والله العظيم هتلحق. لو محتاج اي حاجة ابعت لي انستا او تليجرام، ما تنساش تدخل قناة التليجرام عاملين فيها تحدي. وبس، بحبكم جدا.